اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقاتنا. اختار انهي كتاب لابني. المنهج الجديد، المنهج الياباني محتاج كتاب كويس جدا، فعشان كده انا جبت لك اقوى 3 كتب في مجال المنهج السنه دي او شرح المنهج السنه دي في 2026. طب يا ترى نختار يا مس اسماء كتاب سلاح التلميذ ولا كتاب سندباد ولا كتاب التأسيس السليم؟ يلا بينا في فيديو النهارده هتعرفي تختاري انهي كتاب. يلا بينا نبدأ بكتاب سندباد. بسم الله. عندنا هنا كتاب سندباد. لما نيجي نفتحه هنلاقي محتوى الكتاب الأعداد من 1 لغاية 10، وبعد كده الفصل التاني هو المنهج كله 9 فصول. تاني فصل بيتكلم عن الموقع، تالت فصل بيتكلم عن الجمع، الرابع بيتكلم عن الطرح، الخامس بيتكلم عن مقارنة الأطوال، السادس بيتكلم عن التمثيل البياني، السابع بيتكلم عن الأعداد الأكبر بقى من 10، الثامن قراءة الساعة، التاسع الجمع، العمليات اللي بتتضمن 3 أعداد في الجمع وفي الطرح. بصوا كده اهو، 1 2 3 4 5. بعد كده هنلاقي كمان، بصوا دي كمان في التدريبات، مكونات العدد 5، مكونات العدد 6، ده هنا العدد 6 7 8 9 10، هكذا. من ناحية التدريبات ما شاء الله كمية تدريبات كتير جدا. 10. بصوا هتلاقي بقى هنا أقل من أو أكثر من أو يساوي كمان 0. بعد كده 10 ده الوحدة التانية. بص في تقييم الأول على الفصل الأول، وبعد كده ندخل على الوحدة الفصل التاني. حدد الموقع أمام ولا خلف، هكذا. كمية تدريبات ما شاء الله كتير، يعني التدريبات عليه ما شاء الله كتير. الطرح بصوا، يعني انا بديكوا نبذه سريعه كده وانتوا هتشوفوا الكتاب اصلا لما تشتروه. برضو الاطوال ايهما اطول. بسم الله. عندنا ماشيين اهو. بسم الله. العدد بقى الاكبر من 10، يعني ادي كده 11 12. طبعا الطفل لازم يبقى عارفهم لفظي برضو. بسم الله. هنا برضو يعرف يقرأ في الفلوس. ماشي. هندنينا ماشيين في المنهج، احنا كل ده في الفصل السابع. بص كمية التدريبات ما شاء الله اللهم بارك كتير، يعني اخدنا هنا حد رقم 30. عندنا جمع 3 أعداد. ماشي. يعني كمية التدريبات ما شاء الله كتيرة. انا عايزة اوريكم كمان هو قد ايه، كام صفحة بالظبط. يعني دي الاجابات النموذجية، بس انا عايزة دلوقتي اوريكم الكتاب اللي الطفل هيحله هيبقى قد ايه. 274 صفحة. طبعا في تقييمات، يعني 8 تقييمات. الطفل بعد ما يخلص المنهج هيلاقي 8 تقييمات في كتاب سندباد الرياضيات للصف الأول الابتدائي 2026. طيب تعالوا نشوف كتاب سلاح التلميذ. بالنسبة لكتاب سلاح التلميذ أكيد من جوه لما نيجي نشوف. بسم الله. طبعا انا بعد ما اخلص الريفيو عن الكتب ال3 هقول لكم رايي في انهي في الكتب كلها، وكمان هقول لكم احنا نشتغل هنا على القناه من انهي كتاب بالظبط. بصي محتويات الكتاب نفس، يعني طبعا 9 فصول، نفس الفهرس بالظبط بتاع كتاب سندباد، مفيش اي اختلاف. الاعداد بصوا، تدريبات على الاعداد، مكونات برضو العدد. بصوا التدريبات، اتفرجوا على التدريبات براحتكم على اساس ان انتوا تكونوا ايه عارفين برضو كل كتاب. ده قيم نفسك حتى الدرس السادس. بصوا مكونات العدد بقى اللي بعد كده. بسم الله. الموقع بقى الفصل التاني. بسم الله. هتلاقوني بسرع شويه بس عشان الفيديو ما ياخدش وقت كتير وتكونوا اتفرجتوا على جميع الكتب. عندي هنا الفصل الثالث الجمع. بص تدريبات على الجمع، وبعد كل جزء بيبقى فيه تقييم. ماشي. بعد كل جزء بيبقى فيه تقييم. هنا الجمع مع العدد 0. بسم الله. الطرح بعد كده. طب بعد الطرح مقارنة الأطوال برضو. بصوا التدريبات دي كلها تدريبات على
المنهج للصف الاول الابتدائي. ما تقلقوش يا جماعه بالنسبه اللي بيسالني المنهج ايه نظامه، والله المنهج جميل، ولا هو صعب ولا هو سهل، يعني في المتوسط عادي للطفل المتوسط. المنهج مش صعب نهائي. ده الفصل السادس التمثيل البياني. بصوا هو بيمهد للطفل الحاجات، يعني مش اصعب حاجه، لا بيمهد تمهيدات لكل حاجه، بدل سنه تانية ما يجي ينصدم ويلاقي منهج مره واحده بقى تقيل، لا دلوقتي بيمهد. بصوا بسم الله، عايزه اوريكم بقى الامتحانات اللي ورا، يعني بعد ما اخلص ده الجامعه وطرح 3 اعداد، بعد كده مراجعه عامه من كتاب سلاح التلميذ. بصوا تقييم 1، تقييم 2، 3، كم تقييم؟ 9 تقييمات بس في كتاب سلاح التلميذ للصف الاول الابتدائي. طب بالنسبه لكتاب التأسيس السليم، يلا بينا نتفرج عليه سوا. اهو منهج جديد بالتعاون مع الجانب الياباني. بسم الله. نفس الفهرس يا جماعه اهو، نفس الحاجات برضو، يعني مفيش اختلاف. كل حكايه هنا في كتاب التأسيس السليم بادئ معايا بمراجعه على اللي درسوا في مرحله رياض الاطفال. ماشي، كلها كانت حاجات سهله قوي اصلا الطفل واخدها. كامل العدد برضو. بص التدريبات اهي. بسم الله. تدريبات الدرس على الدرس. تقييم بقى، يعني بعد كل ما اخلص كام درس كده كتاب التأسيس سليم ما شاء الله بيعمل كذا تقييم برضو. 9. طب بعد كده يعني اخدنا حد الاعداد برضو. هيا نقارن الموقع. امام، تحت، خلف، امام، فوق، بعد كده الجمع. بصوا انا ملاحظه برضو ان في ال3 كتب الجمع برضو مشتغل على الجمع رأسي وافقي يعتبر. الجمع شغالين برضو بنفس النظام. الطرح هكذا، الطفل يبقى عارف. ما شاء الله كميه التدريبات، الالوان بجد مبهجه في كل الكتب ما شاء الله. عندنا هنا ماشيين نفس النظام. عايزه اوريكم هنا الساعه، قراءه الساعه. كل الزياده ان كتاب التأسيس سليم عامل كراسه التأسيس سليم بتاعه التقييمات النهائيه خارج الكتاب. يعني ادي كده الكتاب الاساسي، ده الكتاب التقييمات. بصوا في كام تقييم. تقييم نهائي 1، 2. عايزه اوريكم في هنا كام تقييم. الاجابات برضو نموذجيه بره هنا 15 تقييم. من وجهه نظري ان الكتب السنه دي في الرياضيات المنهج الجديد انا حاسه ان كلها التدريبات برضو مشابهه. اذا كان كتاب تأسيس سليم، كتاب سندباد، كتاب سلاح التلميذ، ال3 متشابهين، على عكس العربي كان في اختلاف ما بين الكتب. دلوقتي بالنسبه لي ال3 كتب يعني متشابهين، فتقدري تختاري عادي الكتاب اللي يريحك، اللي شايفه ان هو فيه الوان مبهجه. التدريبات بالنسبه للطفل كتير، يعني انا قلت لك ان عدد الصفح حتى متقاربه ما بين ال3 كتب. بس كده. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تعمل لايك وشير وكومنت، وتشتركي في القناه عشان يوصلك كل جديد. باي باي.